السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم راني مع صالح والياس ال beau gosse تاعنا وشمشو bien sûr كالعاده. بصح اليوم ماشي فيديو تاع présentation، vu que شفت باللي تحبوا les vlogs. ايا اليوم درنا فيها هذا وين ديسيدينا دوكا في l'autoroute. واش رايكم نديرو vlog؟ نديرو فيها vlog. انا طالعين وين شمسو؟ برج بوعريريج. للبرج ان شاء الله. تحياتنا الناس. سواء رايحين سيد حمدين. غير هنا غير هنا. وهذا dédicace في ال vlog، هذا dédicace الامير العباسي خويا وناس البرج الرجال الزين. الهضرة ويدك كيفاش لمت راسك صاحبي؟ الناس يروحوا للبحر يغرقوا وانا تكسرت صاحبي. كلمشه مع حوته لتحت. كون جيت مع اوروبا حكمتني في الصباع الصغير انا. معليش سلامة راسك، ربي يجيب شفا ان شاء الله. معليش ما درناش الغنى صحيتو. اليوم رانا في Classe A تاع خونا شمسو اللي على بالكم، bon اللي تبعونا في انستغرام وفي الصوالح على بالهم بلي شمسو بدل 7R الخضراء اللي ابياها جاب فيها Classe A. من الاسباب اللي جاب منها Classe A علاش؟ عيد شوية من الترطيبه صاحبي والله العيد. على بالك sport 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 تعيا. بغيت نبدل شوية جبت مازوت صاحبي. يا خويا فيها خير. لا لا هذه درك اللي نحكموا في الطريق نقطعوا بال confort les options. ها الهضرة. لا لا ما شاء الله المرسيدس من الداخل يبارك فيه ان شاء الله. ان شاء الله تانيك العقوبة ليك ما خير ان شاء الله، حاجة plus plus. هذه هي ها بقاو حاكمينها زعما ما شكيتش في ال retour نخمو في ال retour نروحوا للبرج. نروحوا برج نفرو الشغل ونعاودو نولو نشوفوا واش كاين واش ما كاش. والياس الياس وساكت راني نشوف فيهم رانا les videurs ديالكم. les videurs انتم الصغار من l'avant، حنا الكبار من اللور. انت علاش راك تجري شمسو؟ لا لا بغيت شكون نسرح الطريق نروح. هكا باش تمشي à l'aise. الياس وقتاش انت اخو؟ هاد السمانه ان شاء الله. طولت شوية صح، حاجة خدمة صايب خطبه الاخر الشورى مدير كلش بقى غير يصدع وصافي. هسه هذه ماشي في انستغرام 24 لتر وتروح، ماشي story هذه. انا طالعين للبرج ان شاء الله راح نجيبوا له العروسة الياس. عطاني اختو شمسو. كان جيت من جماعة ال R نعطيها لك والله ما نمدها لك يا صاحبي. استر اخويا شوف شنو واحد يستر وتخدم. ضيق صح. لا بالله اصحاب الفيشه هادو ما شمسو. لازم تشوف واحد يدير واحد دوزان حتى شريف. شوف شريف. وباش يكون على بالكم برك كيفاش رانا طالعين. bien sûr رانا نقصروا كيفاش رانا طالعين. مريحين كنا عند دحمان اللي يخدم l'habillage. كنا مريحين عند دحمان واش نطلعوا للبرج. هيا انا رايحين باذن الله سعيد حمدين. رانا طالعين سعيد حمدين ونعاودوا نولي. vu que عجبكم ال vlog تاع العلمه، شفت باللي عجبكم يعني وهاد الطريق هذه هكا مرة البرج مرة العلمه مرة وهر، كل ما يعني كل 20 يوم شهر كاينه هذه راهي كاينه دائما. دوالفو صاي كانوا يزيروا شوية دوكا خلاص. ما يقول لك يا ودي خلي الغدوه من ناظر كنت رايح البرج قال هاي روحوا خلاص. والفناها الطريق هذه مشيه. هيا واش جبت المرسيدس هيني؟ لا لا ما شاء الله يا اخي، ما من برا شابه شابه من برا شابه. كي تكون تمشي بها في الطريق ومن يكونوك شغل تحسها باللي ربي يبارك ما شاء الله. عجبتني شوف فيها فرد حاجة برك، موتور مش puissant. هذه هي ما فيهش المشاكل. هذا موتور صادق. parce que على بالكم بلي هاد المرسيدس c'est la 180 A 180 اللي يجي فيها ال bloc تاع رونو تاع كليو هذا تاع رونو. بصح وشنو ماشي زعما كي تقول موتور رونو لي زعما وكذا ومنا، لا لا préparée مرسيدس. الطوموبيل تمشي فيها reprise. لا لا ربي يبارك ما شاء الله. l'éclairage d'ambiance لداخل يتبدل bien sûr. هذا ما شاء الله. شعلت شو الوسمو تاعك الكود؟ اي والله يزيد شعل ثاني من تحت ماهوش يبان. Éclairage d'ambiance. Oui مرسيدس. Oui, s'il vous plaît. Changez la couleur violet. ما تحلوش بعد في الهضرة. تلفت لها بصح. كي تلفت لها دوك يتخمم. لا صاي يتخمم. Ok. Je change la couleur. Oui لا غير فهماتك. انا عجبتني كي تاخذ لي الراي المرسيدس هذه. وكي تكون تقصر زعما نكونوا نقصروا ونحكوا زعما على المرسيدس، تقول لك oui s'il vous plaît، تقول لها؟ ما كاينش تي، ما كاينش. هاي هيا دوك شوية ونولوا نزيدوا نمشوا شوية ونعاودوا نولوا نمشوا في امان الله. يعيط لك شريف، واش قال لنا شريف؟ قال خلي لي 2 ملايين ونص عند pompe à essence. هيا فهم انت كيفاش حتخلي له دراهم pompe à essence عند من؟ وانك ما تعرف حتى واحد pompe à essence. هاني كنت عطيت انا حلقي، قلت لك خليته قدام القهوة. لا لا. عند من؟ خليته عند الكيوسك هذا. bureau tabac، bureau tabac. دخلنا المصلى، دخلنا المصلى لقينا واحد يصلي، عطينا قال دوك يجي شريف. وكتبنا له bon كلش، bon شريف 7 ار، نوري لهم ال bon. واحد يوري ال bon باش يجوا يدوها. هي كي تخرج الفيديو خلاص يكون رفد الدراهم. t'imagines يخبطك كيما خبطونا انا وياك كرينا دارا. يا بصح على جالك، عبالك انت تستعرف باللي على جالك. لا conjugué مليح بصحته. سماح، انا اللي بسامحو دنيا واخر في الاخر ما نسمحش، بس في الدنيا بصحته. انا حشاها لي خويا. كان حنا دايرين vlog قبل. طونوبيل مرسيدس، خلينا ما نبكوش. والفنا والفنا تشكي بزاف، غنقعدو غنشكيو. هيا انا رايحين باذن الله. ال vlog دوك يكمل في ال retour خير احلى. في ال retour نكونوا bien انتيك، نروحو نشوفو صاحبنا امير، عيط لنا قالنا رواحو يا ولدي شغل. الله عليه السمانه هذه عرسو ان شاء الله. ان شاء الله ربي يهنيه ان شاء الله، السمانه هذه عرسو ومن بعد نعاودو نطلعو بالك وقتاش؟ بالسبت الحد. السبت الحد نعاودو le 28 نطلعو. لا بالسبت الحد نعاودو نطلعو. هاكا نزيدو نوريلكم couleur d'ambiance تاع الداخل تاعها كيفاش تبدلها شمسو. هو هكا يتبدل وحده. عاملك les couleurs اللي كان. لا هاي عيانه، عيانه ما تدوش، عيانه. ان شاء الله ما من الداخل من تحت وتبدل كيما تحب. ربي يبارك ما شاء الله. مرسيدس تكنولوجي حاجة واحدة اخرى. les options اللي تكون قلتها في الطريق قطعوا ب les options. تقطعوا ب les options. يبارك فيك صاحبي، العقوبة عليك. ربي يهنيك يا شمسو. امين صاحبي. لا شمسو نمشي معاك بالكوكاوه يا اخو، كان قبلك راهم يتحداو فيك يا شمسو. صافا تمشي ربي يبارك. تمشي. لا ما شاء الله صحة يسلمك، رانا 70 يا شمسو. واقيل virage، واقيل راك داير clignotant virage، واقيل ما تفرينيش. ها لا ما شاء الله. لا اللي راهم يزيتي بين classe A ولا كاش عفسه هكا مازوت حاجة صغيرة. bon هي ماشي صغيرة مرسيدس، راك دور فوق. في classe A خير من Golf 8. واش من ال huit؟ ال huit normal. امين امين. normal R-Line GTD باينة ما شوية نقولوا moteur puissant. بصح مازال ما وريناها لهم من برا هذه. لا عجبتني، لا هذه مازال ما وريناها لهم من برا. نلقاها 200 كيما هذه موتور 156 نجيبها ونكمل. هذه مادام la 180 تمشي هكا la 200 ما تلقاها خير. تمشي ما شاء الله. هذيك هابطة يا خويا شمسو، روح بالعقل عشان تجري. شمسو راك بال R خويا، ما فهمتش. ماناش بال R شمسو. فريني يا صاحبي حطها. شرمتها. شوف جاي، شوف جاي. في ال confort بعيد عن ال confort. ال confort كتكون ماشي خويا. علاش يصراو les accidents، علاش يصراو les accidents. الناس تمشي troisième position تمشي 100 و l'autoroute دايرينها 120. troisième position 300 وما يمشيش 80. ماشي 300 بصح معليش. بشلول، انا وصلنا لبشلول. ياس هنا بلاصة trois كيفاش les virages هذوك les parfois 50 60 normal، بصح تاني قصرت شوية. حاطين بولو شمشوت. هذه كنت نستنى فيها. اسمع عاشك تجري. يمشي بالعقل، يمشي بالعقل ولا غير sérieux. يدخل البومبا دخلوا البومبا، دخلوا تصورها من برا ثاني. دخل البومبا من نزيدو نصوروها من برا. ها وراطها الدخلة، بالعرض يدخل. ها وراطها الدخلة. تكسرش راسك انا اخيرا ولا اللي حاكم المعتمد في يدي صاحبي. ايه الله يعاونك، هاي الدخلة. ما تكسرش راسنا، مش شغلك انت، شغلك في ال vlog هذاك هضر معاهم من تسمى كلاشيتني؟ لا. واحد الناس هم رايحين ملها. هذيك المرسيدس هي كيف؟ لا ما شاء الله ربي يبارك. ما شاء الله. Je préfère وحده هكا ولا classe ولا واسمها هذيك ليون نوفالا ولا الجولف 8 ولا à part ال huit في ال GTD، هذيك حاجة واحدة اخرى. بصح وحده هكا ثاني ماشي سهل. ما شاء الله، الله يبارك الله يبارك الله يبارك. A few moments later. ها أنا تقريبا قريب وصلنا للبرج، خلاص ما بقالناش. واش الياس عجبتك المرسيدس côté confort؟ ما شاء الله. ها حاكمه روحها في الطريق، freinage كلشي. ان شاء الله. هادي راني شافي انا وشريف بالكيبرا هبطناها مليح. شمسو يا خويا ما فهمتش علاش راه يجري، والله ما فهمت. تمشيها 200. تمشي لناش 200 يا خويا، انا حواسين 200 هنا شمسو. ما يخليك دير فيديو كي الناس، ما يخليك تهضر، ما يخليك تستمتع، ما يخليك تشوف واوش. انا وصلنا للبرج. شنو البلاصة هذه شمسو؟ انا البرج ما نعرفهاش. انا في الدخلة ولا قبل هو كيما ال barrage تاع la police. على البرج هاي من اللور مازال. هاي الدخلة تاع البرج، انا في البرج، انا في الدخلة. الحمد لله اللي وصلنا بخير، دوكا بقى لنا ال retour. الحمد لله سيدي، خفت. الحمد لله يا اخو، الحمد لله. لا حول ولا قوة الا بالله. هو شغل طقها تاع الحمد لله يا ربي وصلنا، شغل تاع كان ما كانش، ما صدقش، ما امنش كي وصل. علاه ما صدقتش كي وصلت؟ شبيك الله يهديك، على بالك والله خلعتني دوكا، خلعتني. الحمد لله اللي وصلنا بخير، ما صرات حتى حاجة في الطريق، مازال ال retour ان شاء الله نزيدو نوصلوا بخير. يا خويا اسمح لي كي قلت الحمد لله. لا مش قلت الحمد لله. la façon كيف قلت لك تاع الحمد لله يا ربي وصلنا. واش كيف معليش كيفاش حاب نقولها؟ الحمد لله وصلنا. هذه الحمد لله يا ربي، الحمد لله وصلنا. هاكا عجبتك؟ وليك امير داير حاله في البرج بلاصة trois، نقلبها وحده وحده واقل، ماهيش وحده بصح هو مشوطها. يا امير راك خاربها في البرج. انا بالمازوت يا خويا قاعد حقرنا حاجة واحدة اخرى. السي يكون عندك ولا فعلا؟ الله يبارك. صح les plaquettes قالوها، les plaquettes قالوها صاحبي. امين ابعثوا لي. سبتها سبتها. الصالحة باذن الله. الله يبارك. شابه l'S3 هذه مليحة. 18. ما شاء الله. la couleur. ما وحدها هذه. ما شاء الله. ال gris تاعها. لقيت gris ناردو بصح ماهوش la couleur هذه. ماكش ناوي تجيب عفسه واحدة اخرى كا sport ولا تحب تخرج؟ راني نجيب. تجيب ان شاء الله. نجيب ان شاء الله ان شاء الله. رجوع الى الاصل فضيلة صاحبي. Oui، رجوع الى الاصل كاينه فضيلة. surprise معاها. كاينه. كاين. ان شاء الله ان شاء الله كاش Urus. دايما ان شاء الله الحاج فانا نشريو. باش يكونوا على بالكم باللي سوجياتنا ماشي غير طوموبيلات، دوكا ما يتشاحنوا شكون اللي يجري اكثر. زعما انت توصل قبل. خويا يلحقني قبل. انا اخي كنت نقول لكم قبل sport نبيعو. رجلي يا خويا نبيعهم من شي trottinette. باش بيد وحده. بيد وحده شغل باش طبق. ديما نعرف. على بالي بلي ما تكمليش. بالك départ. يا ودي نجري اللورا انت ما نفوتك. نجري هاك الله. شمس يجري في طوموبيلات à pied. كنت بالك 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 بالك. classé من الاول، كنت classé الاول في ال sixième في الجري كنا ندير نجري. هكا طبعوا ولا ما طبعوش. شوف 160 180 188 195 200. هي تاع مرسيدس هي 200 تاع l'S3. هكا داروها في ال neuf هذه. انا جينا للبرج وشمسو درنا surprise اللي هي voilà شمسو خويا جبنا للبرج وجاب 7R. يموت على الطرطيق يموت. الله يبارك ما شاء الله. اي بلي فلاما. الله يبارك ما شاء الله. بالعقل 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 بالعقل. اش ما شاء الله. شمسو روحوا بالعقل. ماشي مشكل، روحوا بالعقل. ما تقلقوش راسكم. غير خرج. سما تحب تدخل لي من البرج للجزائر وحنا هكايا. ها؟ هاك تسي. وين راه مول العكاس اللي مقبل ما حبش يجبد لك؟ واش دير له دوكا؟ واش دير له؟ قطعو. مازلنا مع les essais. شمسو خويا ويفلامي ربي يبارك ما شاء الله. شمسو نسقسيك كيف انت vu que كاسب بزاف les 7R فهمني، ما تعرف وحده يطبع ما تطبعش، وحده مليحة مزيره ماشي مزيره، وشنو هي العفسة les repères اللي تشوفهم زعما؟ والله غير في ال volant في السوق تاعها تحسها الطوموبيل اللي كتعطيها طابله تحسها خفيفة هكا تجبد، وكاين اللي مضبوطة تروح ما تروح لك لا هاك لا هاك. كاين لباطه سي لباطه تشوفها منها تعقب ال rapport ولا لا، est-ce que les rapports تاعها يفوتو normal يفوتوش normal. D'accord. انا العفسة اللي نقدر نقولها لكم الزيت تولى الزيت لهنا. اصبر، انا اللي نقدر نقولها لكم في الطوموبيلات sport تولى الزيت تاعها تسخن ماشي تسخن لهنايا température d'huile، هاي لك température d'huile كي تكون طالعه بزاف ماشي مليح. كيما الطوموبيلات هادوما de préférence 109 110 وطلع كل risque 110 ماشي مليح في ال R. انا نهضروا على ال R كي برا يطلع ل 102 113 في les 7R كيما اللي ما في يجيبهم شمسو vu que ندور دايما معاه وعلى بالي بلي ما طلعش، ما يطلعوش 103 104 ما يفوتوش même في السخانه وكذا. دوكا كاين les commentaires يقول لك لا لا في السخانه تطلع وكذا، والله العلي العظيم غير مالفين في السخانه ويمشي وكذا ومنا ما تطلعش، تطلع 105 106 في السخانه. بصح مادام يقول بارك الله فيك كاين واحد الناس اللي مبريبارين طوموبيلاتهم دايرين عفسه، لا لا دايرين عفسه اسمها échangeur، هذا نحكوا عليه في الفيديو تاع خونا الياس. ربي يحفظك. اي ماهوش حاب يبان على بالك واش زين واش بزاف راك فاهمني كيف؟ ماهوش محفز. تشوف ليك تعرف. لا ماشي مشكل. كي نحكوا على على température، كي نحكوا على l'échangeur ما يخليش طوموبيل تطلع لها سخانه، تطلع لها température d'huile، تطلع لها هاد الصوالح. بصح هادي على حساب واش راني نشوف، ربي يبارك، شو ماهيش تطلع بزاف، المشية تمشي مزيره تانيك في الطريق. تبقى مضبوطة الله يبارك، مزيره ما تروح لها في ال volant. انا بعد هنا نحسلها 150 يجبد. لا ما شاء الله، même ال roue راه داير حاله ب les flammes. مازال زيد الطريق. ويدك واش درت لها reproc؟ لا غلفتها عبد الرحمن. ربي يجيب الشفاء ان شاء الله، ربي يجيب الشفاء. مزية. لا ما شاء الله، لا ما شاء الله. واقيل خلاص، ها واقيل خلاص شمسو. واقيل خلاص هذاك هو. اسمح لنا بيكانتو. هذيك راك تاعها هي مليح تبدل. الفيشي لو فيها. الفيشي راك اللي فيها هي. de préférence دير واحد اخر. او يخبط، بصح ال craquement كي يكون يخبط بزاف كان ماشي مليح. وال craquement شغل كاع c'est déconseillé. Mais هذا ويخبط خبطه تاع هذه فلامه. والبولو اللي كان يمشي ورايا بعد عليا كيف فلامات. وين راك داخل؟ وين؟ تكون عندك ارض وبديني هاك. هذه البولو اللي دير 700 يا اخي. nouvelle هذه؟ دير 700. لا ماشي nouvelle، هذه 19. 19. لا ماشي اسمها nouvelle، nouvelle 2021. بصح شمسو دار ضجيج وحده في الطريق. يا شمسو خويا، يا شمسو خويا. هاك بغا يدير ماشي بولو اللي راك تعرف. شمسو ابيسي. ابيسي حداني ما مش التقنية. oui انا كي كنت بالمرسيدس هذيك المازوت نشوف واحد خشين عليا ندير رايي كيف التليفون هكا. كي رابلي كيفاش دير جبد التليفون. هذه هي صح، هذه هي. طريق الشرق والله يرنوناش السلطات ايفيتيوها في المشية في الليل. نصيحة لوجه الله، طريق الشرق ايفيتيوها في الليل. حفاري، دوضانات، طريق معوجة، طريق الغرب هايلة. الياس طريق الغرب مشي براحتك، بصح طريق الشرق والله نشتي نروح نجي بها كابور. الطوموبيل كانت لاباس بها، خرجنا بها l'autoroute مشينا شوية. شو شعل voyant تاع pression des pneus. ان شاء الله ما يكون غير الخير، ان شاء الله يكون سلامات. عجل خالد، عجل خالد على مسكين. بصح طريق هذه يا ما à déconseiller. لا لا لا، خطا خطا خطا. هذه كان يعاودوا انا وياك يا خويا ما تمسخرش، ما تمسخرش. مشينا à l'aise، رحنا لحفره، دخلنا في secousse وحده برك، secousse وحده بصح دوكا ما مش طريق. لا لا، هذه كان يعاودوها خير مليحة من الصيف وروح. بصح ما متزاير البرج السطيف مش affaire. لا لا لا، خطا لا خطا. ربي معاهم les chauffeurs routiers يا ودي كي تكون طوموبيل normal و pneus مش طايباز وجونطا مش par 19 par 18 par 18 ما تعانيش، كنت ما نعانيش. الطريق هذه محفره، لو كان تشوفوها كان تبان لكم شوية الظلمة. ونهبط لفاتنا السنة طرا يومين ولا، ومن بعد نفكر عادي نقول روح خميس جبنا وهاد la pneus jantes، نقول خلي مكان. c'est vrai. الله بزاف. لا الطريق هذه غير يعاودوا يشوفوها مفاكيه دودانات كارثة ليك. يقول لك les accidents منا سوبر ماريو la vitesse والاخر. بصح صاحبي la vitesse كي تكون الطريق مليحة خويا ما كان حتى risque، بصح الطريق هكا risque عشت تمشي 60 risque. لا صح تمشي 60 تقدر تدخل في كاش حفره ما شفتهاش ولا كاش surtout من secousse تخبط في واحد يكون. صح surtout deuxième position. هذا ال côté، هذا ال côté كارثة، ولا هذا ال côté كارثة. شمسو بصح كي تدخل الجزائر moral يطلع لك. والله ال moral يطلع تاع الطريق يروح كيما تاع التعب يروح لك. هاي الصابلات ارديس والصابلات. انا شفت الدار ثاني فوق. شفت الدار؟ شفت الدار، شفت الجامع الكبير. خلاص عاودنا الطريق هذه جديدة. عاودوها. مليحة. هذا تاع lane assist ما عندناش. بكري lane assist ما كان صافي. بكري كان كاين. دوك نزيدو ندخلو واد وشايح، نزيدو نسمعوكم شوية طرب الاصيل. شفت طفل صغير كيفاش مخرج تليفون ويفيلمي. فيها صوت الشباب بصح الكراك هذا يتعاود. الخبطه قاويه. ادخل منها، ادخل منها الباجاره. فيها الخبطه مليحة. نعاود الخبطه زوج وزكت. نعاودوه. هذا شمسو قال لكم لازم يتعاود. علي وصلوا للجزائر خلاص ال circuit تاعهم ما شاء الله. بصح سات هذيك انا مع خونا الياس دور يشوفوك ولا لا. اساسا غلق. هاي ليك اروح يا الشاموتي. يا ويطرطق عليك. ما شاء الله ربي يبارك. ان شاء الله الريح ما يكونش ديرونجاكم بزاف، بصح لازم سمح لنا ال client. المهم l'équipe وصلنا la fin تاع la vidéo هادية. ما تنساش دير j'aime، commenter، partager. هذا هو ال matricule تاع الياس parce que دار واحد العفسة مع بدلها شوية صوالح. اما لي بلاكو شوية بزاف صوالح، اما بلي كاكو تسناو فيها باذن الله. راهي قريبه، هاي خلاص، هاي في la finition. واذا عجبكم ال vlog نزيدو ان شاء الله نديرو لكم vlog واحد اخر. ويحيى الطرطيق خويا الله يشترفت ليا خويا. Meilleure finition.